مساء الخير عليكم مشاهدينا الكرام ومرحبا بكم انتم اللي راكم تتبعوا فينا عبر قناة شمس تيفي. اليوم رانا في عاصمة الحماديين، عاصمة التاريخ والحضارة. رانا في الساحل الغربي لمدينة بجاية ولا كما يقولوها الساحل النفقايس. اليوم رانا حابين في العادة تاع اليوم من حصة شواطئ شمس حبينا نبدلوا الجو شوية ونخرجوا من أجواء الشاطئ ورميلة. حبينا ندوكم في جولة سياحية عبر هذا القارب اللي راكم تشوفوا فيه في قارب الفلامينكو، جبال اللي راهم ورانا جبال الأطلس تلي، وهذه المحمية الطبيعية التي صنفتها اليونسكو كمحمية طبيعية عام 2004 والتي صنفتها كمنطقة سياحية بامتياز سنة 1924. حبينا نكتشفوها معاكم وتشوفوها معانا وتشوفوا الجمال الرباني والكنز الرباني اللي اعطاه ربي لهذه المنطقة والبلادنا. واكيد في هذا القارب اللي رانا فيه اليوم ما راحش نكون وحدي، راح يكون معايا مرشد سياحي مول القارب هذا اللي راح يعرفنا وراح يحكي لنا شويه عن الاجواء وهذه الطبيعه المخفيه في الجزء المخفي لمدينه بجايه. رايحين نروحوا ليه وراح يحكي لنا وراح يعرفنا بروحه. عبد الحميد البحري، السلام عليكم، مرحبا بكم. بس الله الحمد لله. الحمد لله. نشوفوا واحد الطبيعه ما شاء الله، كنز اعطاه ربي هذه البلاد. هي طبيعه بجايه معروفه بلي بلاص سوفاج، وعندكم الجزيره بعد نشوف واحد الجزيره اسمها نيزلا، يعني سانسيرمون ان بيزاج مانيفيك. نورمال مليح يكون يديفلوبيو سياح الجزيره هذه، ينظفوها شويه وهي محميه نورمالمون ما نروحوا لهاش طبيعي سيونتيفي. وكاين واحد اخ كريم رئيس جمعيه ارض لحمايه الطبيعه. نعم. حبيت انت تحكي لنا شويه، انت من هواة تحب تسافر، تحب تشوف هاد ديكوفري هاد المناطق تكتشفهم. هي هاد المنطقه هذه غير اللي يكون عنده قارب نزهه ولا اللي يعرف الناس اللي يجيبوه لهنايا، قليل العائلات اللي يجوا لهنا غير اللي عندهم لي موان باش يجيو قوارب ولا يديكري ولا. دونك احنا نجيو جينيرالمون نجيو لهنايا صباح بكري ولا فان جورني. البحر يكون هنا كالم بروبر، واحد يعوم ما كاينش بوليسيون تاع لي بلاج كما نلقاو في لي بلاج ايور. كاين لا بوليسيون، كاين الناس رمل الموسخ، كاين هذه ما فيها نير ميلا نو سي باراسول. تلقاي بالك واحد زوج شي غير اللي يجيبوا لك يريحوا لا جورني. وكما راكم تشوفوا عندنا معمره بلي روشي، دونك القوارب يجوا لهنايا يجوا باش السباحه العائلات اللي يجيو. ومعروف مولور نيزلا اللارج معروفه سي دي بوين دو باش بور الصيادين يجيو يصيدوا لهنايا اللارج تاع النيزلا. واش رايك تبدينا في نزهه في جوله بهذا القارب تاعك، قارب فلامينكو؟ هذا الصديق ديالك باين هو الصديق ديالك. الله فلامينكو كما يقولوا عنده اسم، عنده قيمه بالنسبه ليا. دونك نديروا جوله على المحميه تاع نيزلا ونشوفوا ثاني الشاطئ. نيزلا نروحوا لنيزلا. تفضلين ضربوا نيزلا.
الحميد أنا لحقنا النيزلة، هذه هي النيزلة اللي راك تحكي عليها. هذه جزيره كما يقولوا نيزله معروفه عند الناس بجايه والناس الجزائر خاصه. الجزيره هذه نجوا بزاف في العائلات لهنايا الزوارق يجوزوا الايام تاعهم لي جورني، كاين دي اسوسياسيون يكومبيو، وكاين الناس يجوا لهنا يترافيرسيو حتى لهنا الجزيره باش ينقيوها يشوفوا واش كاين طيوره من الداخل يبروتيجيوها. كاين واحد اخي كريم نروح نشوفوا كريم واش يدير في الجزيره. قبل ما تحكي لنا، قبل ما نروحوا لكريم ويحكي لنا ويعرفنا على جزيره نيزله، حبيت نعرف هذه اللي في يدك وشنو؟ هذه سين كاميرا اونباركي سين جو برو، دونك نفيلميو بها الفون تاع بون لي ايطونج، نفيلميو لو فون تاع النيزله وفير كيلكو سيكونس واش يفيلمي واش يخدم كريم تفلوطي باش ما تغرقش. خلاص مالا رانا رايحين عند كريم نشوفوه، او من البعيد يبان او ينقي في الحاله، باين هو من محبي الطبيعه. السلام عليكم. وش راك؟ يسلم. صافا الحمد لله سما بفلاون. نكي اسمي كريم خيمه، رئيس جمعيه ارض لحمايه الطبيعه. الله يبارك، باين عليك باين عليك. الله يسلمك الله يسلمك، اون في نوتر ميو، يعني رانا نديروا واش نقدروا باش يعني نحميو على هذه الطبيعه الخلابه اللي يجيو عندها السياح بزاف، مي مالوريزمون دي فوا اون دي جون هكذا يعني الناس ما عندهمش الوعي هكذا، يعني ان شاء الله يكون عندهم الوعي يحافظوا على هذه المناظر الساحره. والله غير راني نشوف فيها مصباح كي كنا جايين كنز رباني، ربي عطانا واحد الطبيعه الله يبارك، يعني تسحر الانفس كما يقولوا. اكزاكتومون، نون سولمون يعني هي طبيعه خلابه وجميله، ولكنها ايضا طبيعه يعني رانا لهنا يفو نكونوا على بالنا باللي رانا في الحظيره الوطنيه تاع القرايه. هاد الجزيره تابعه للحظيره الوطنيه تاع قرايه. اكزاكتومون، يعني راه بدا العمل على واش نعيطوا لها محميه بحريه لقرايه، يعني اون اير مارين بروتيجي، والجزيره هذه عندها كنوز كبيره في الطبيعه، انواع من الاسماك، انواع من النباتات، وايضا تاريخ كبير. إما كي رانا نهضروا على التاريخ ونهضروا على النباتات، لازم تعرفنا شويه على نيزله، اللي ما يعرفهاش يزيد يكتشفها معنا ويتعرف ويكون معلومات من خلالنا، ياك هكذا يا با بروبليم. منين الطريق؟ تورينا الطريق نجوزو منا، ما نوريش بزاف الطريق هذا، مي باش يجي واحد يكتشفه وحده، ياك اكزاكتومون نحاضروا عليها ان شاء الله. الله يبارك كما يقولوا، والله غير ابدع الخالق في صنع هذه اللوحه الطبيعيه ما شاء الله. يعني كي اليونسكو كي قررت باش تخليها محميه طبيعيه، يعني خمت مليح، باسكو الانسان لو كان يدخل هذه المحميه، لو كان يولوا العباد يدخلوا لها يقدروا ما يحموهاش، ياك هكذا. واش تقول؟ واش رايك انت في توتافي؟ يعني ان شاء الله تكون محميه هكذا، باسكو مازال الخدمه فيها، يكون الحظيره الوطنيه مع لي سيتويان، مع لي زاسوسياسيون اي توت لي ديريكسيون، رانا نخدموا باش تكون محميه حظيره تدخل في الحظيره الوطنيه، اي كيما يقولوا اون اير مارين بروتيجي. ومالوريزمون مازال يجيو فيها العباد هكذا، كاينين العباد اللي يحبوا محبي الطبيعه. اكزاكتومون، هذوك يحبوا يكتشفوا توتافي، ما يمسوش الطبيعه. وما ننساوش لكن في هذه الجزيره اللي تدير هكتار ونص، كاين هو ايضا وين يديروا لا نيديفيكاسيون، يعني العش ديالهم لي غويلون، النورس، طائر النورس. و
اكزاكتومون راهم هنا كومون جراند كاين مستشفى كبير وين يولدوا وين يتعلموا يطيروا وين بزاف يعني عندهم لهنا وين يعني راهم محميين. مالوريزمون هكذا في الصيف يجيو بعض الناس هكذا اللي ما يحترموش الطبيعه ويديروا دي فو يشعلوا النيران هناك اكسيتيرا. ما يلحقوش وين يكسروا البيض ولا دي مالوريزمون دي فوا تصرا مي الحمد لله يعني لازم تريح هكذا. هذه الجزيره لازم نشوفوها باش اللي يحبها يعني فريمون يشوفها من بعيد ويحبها من بعيد. باسكو هاد الجزيره مصنفه كمحميه ماشي تاع عبد يجي يسكن هنا ولا يعيش ولا يبني دار ولا هذه محميه شغل فيها نباتات كيما رانا نشوفوا شحال من نوع ملي جينا طالعين وانا نشوف نباتات متنوعه. وكما قلت انت دوكا كاين ماشي غير طيور اللي طير النواس كاين طيور كاين حيوانات تقدر تعرفنا عليهم شويه ولا تعرفنا كاين باغ اكزومبل الكورمون ما عنديش الترجمه ديالو يعني هكذا ني بالقبايليه ني بالعربيه لكن الطائر ايضا يجي هنا يزور المكان هذا ويروح باش كياكل وسوتو ينحي التعب هذاك اللي كيجي من البحر ولا كيجي من افريقيا هكذا يلقى وين ياكل يلقى وين يشرب وينحي التعب. لكن ايضا يوجد هنا الخاصيه هي ان هذه النباتات تأقلمت مع الجزيرة تأقلمت يعني سبدير عندها مميزة هي مميزة عن باقي ما نلقاو هنا التين الهندي لكن هذا التين الهندي خاص بهذه المنطقة فقط ماشي التين الهندي اللي نصيبوه في اليابسة اللي مور هاد المحمية. اكزاكتومون هذيك هي صدر ويعني كاين اخصائيين وعلماء ودي سبيسياليست في الجامعة يدرسوا هذا الشيء هذا الدرس. تقعد جزيرة نيزلة عندها تاريخها أكيد لأنه بجاية من بكري من قرون وكل حاجة تشوفها في بجاية يقول لك هذه عندها حكايتها. كاين أساطير يعني بجاية مبنية على أساطير وحكايات من بكري. نيزلة ما عنديش شك باللي عندها حكاية وحكايات يعني نبداوها نعرفوها شويه كذا بواش يعني سمعنا واش قرينا في التاريخ. جزيره النيزله هي جزيره كان يجوا عندها يعني نقولوا جزيره امازيغيه اولا في منذ القدم ولكن بعد كان الفينيقيين يجيو كان عندهم ميناء لان الفينيقيين عندهم خاصيه ايضا هي انهم ما يجيوش هكذا المدن ويقايدوا فيها يجيو الاماكن تاع الميناء ولا هكذا كما هذه الجزيره يديروا المقايضه مع السكان الاصليين يجيو عندهم بالبواخر. هذا هو الملتقى تاعهم. اكزاكتومون نعم. ولا يجوا منا وصحاب الجايه وصحاب الجزائر من هذه الجهه ويتلاقوا في هذه الجزيره. اكزاكتومون وزيد الحال اسموها ايضا ليل دي بيزون كي حوسنا نفهموا حنا اوطونك يعني السكان تاع الجزائر ولا السكان تاع بجايه حوسنا نفهموا ليل دي بيزون جات من مدينه بيزا من الايطاليه اكزاكتومون كان يجيو تجارها يخدموا هكذا المقايضه مع السكان الاصليين تاع بجايه. وكما سمعت ثاني التجار كانوا كي يلحقوا لهاد جزيره نيزره يعرفوا باللي راهم قريب يلحقوا الميناء. هذه نقطة شغل هذه هي تاعهم باللي رانا لحقنا كي لحقوا النيزلة يعرفوا باللي الميناء راهم قريب عليهم صح ولا ماشي صح؟ والله أنا لست رجل تاريخ لكن أنا نحب ملاح مدينتي ونعرف بزاف عليها لكن نقول لك بليك هذه الجزيرة أيضا فيها أسطورة جميلة وأسطورة هي أسطورة مولاي الناصر. مولاي الناصر اللي حكم في حوالي 1000 وحتى 1085 هكذاك ومن بعد راح خلى يقولوا باللي شاف كان يخرج مولاي الناصر كان يعني من الملوك اللي كان ظهروا بجايه خرجوها في العلوم وحتى في يعني في البنيان في القصور وحتى في يعني كثيرا من المجالات. ومولاي الناصر في يوم من الايام خرج في البحر كان معاه عالم ما على باليش ابن تومرت ولا سيدي تواتي جو نبو با نسالوا اساس اهل التاريخ خزر في البرنوس ديالو كي خزر في البرنوس ديالو جات له كاش
الرؤيه هذيك شاف بجايه مهدمه، جا فيها الدخان، قصور مهدمه، جات له لم تعجبه تلك النظره اللي شافها، خرج وخذا كاش حوايج هكذا مع شويه تاع الاكل تاع الزاد، وجا لجزيره النيزلان. وبعد سنوات بعضهم يقولوا باللي لقاو واحد الشيخ هنا كان يتعبد لهنا، كان يسكن لهنا، يقولوا باللي هو، لكن ليس عندنا اثر يعني هكذا. انا ني ضريح ما لقيتو والو، ما لقيتوش جثه ولا ضريح ولا تاع مولاي الناصر، ما لقيناش الجثه. يقولوا باللي داوه بعض البواخر، داوه معاهم، كل واحد واش يحكي، لكن الاسطوره هذه يعني تثبت باللي يعني تورينا باللي في عهد مولاي النصر اللي لحق يعني الازدهار بجايه، لحق يعني ازدهار كبير. جزيره الشاب يعني الخلابه هكذا الساحره، لازم نحافظوا عليها، لازم مع بعض يعني هكذا نحافظوا عليها. وما انا نقول لك يعني جامري بيان بيسكو راها في المحميه، من اون فا با لا فريكونتي، اون فا لا فوار في لي كارت بوستال، يجيو عندها العلماء، يجيو عندها لي شيرشور، يجيو عندها محبي يعني العشاق هكذا اللي ينظفوها، لكن فريمون نحذروا عليها. يعني انتوما ما راكمش ضد السياحه الجبليه اللي يحبوا يكتشفوا هاد ماشي غير نيزله، كل الجبال موجوده في هاد المحميه، لكن بشرط الواحد والوحيد كما يقولوا انه تقعد نظيفه، تجي تشوف وتستمتع بصح كيما جيت تعاود تولي، ما تخليش اثر تاع معلبش القمامه ولا اي حاجات اللي تخلي هاد واسمو اللي يجي هي يعاود يولي يقول يعني نشوفها من البعيد شابه بصح كي تقرب منها هذه ما راناش ضد السياحه، حنا اللي نخدموا في البيئه او كونترير. السياحه يقدر يكون سي اون سوليسيون، يكون يعني حل للمشكل التلوث، ولكن سياحه عقلانيه، سياحه يعني وين كي على بالك بلي كاين هنا فرخ تاع العصفور تاع طيره النورس باغ اكزومبل، لو كان يعطيكم الصحه عند عيله تاعو هذاك هو العش او يكون في العيله تاعو تو تافي. ولهنا كي نقولوا السياحه كي تكون سياحه عقلانيه والله العظيم تجيب الخير لتو الموند. السياحه ماشي لي زوتيل برك هكذا كبار البحر تو، السياحه هي ايضا التاريخ، هي الطبيعه، هي يعني كل هذه المكونات اللي تديرك الانسان يروح يدي في ذاكرته يعني دي سوفونير اكستراوردينير. بينا احنا كجزائريين واللي يحبوا الطبيعه واللي يحبوا السياحه يجوا ويخلوها هكذا تقعد شابه برك، اللي يجي ليها يعاود يولي وما يشوفهاش مسخه ولا يشوفها يقول خلاص هذه نزله ما فيها والو، ما نزيدش نولي ليها، ما لقيتهاش كيما حبيت. اكزاكتومون هذه هي للاجيال يعني اللي يجي لازم نخليو لهم شيء، ولازم باش نخليو لهم طبيعه لازم نديروا شويه ساكريفيس، لازم نديروا شويه هكذا يعني ما نخليوش. انا الميساج ديالي لو ميساج سي كو الناس ما لازمش يرميو هكذا في الارض، ما يرميوش، وكي تشوفوا عش كي تشوفوا يعني حيوان ولا نبات ما يحترموا سي سا ما يقربوش ليه، كل واحد يعيش حياته، كل واحد يكون حياته. واش كاين واش مازال تقدر توري لنا هنا في نيزله؟ في نيزله يعني كاين اثار تاع ايضا تاع في وقت المستعمر الفرنسي كان يبعثوا لهنا دي كيديروا لهم كيما يقولوا العقوبه لا بونيسيون، يبعثوهم اون ايزولمون لهنا، ولقينا لهنا بعض الاثار وين هذاك الجندي يحسب الايام يجرد الى قراب نقدروا نشوفوا سي اناكسيسيبل، ما راهش قريبه، ولكن كاينه. وكاين داغن اون فورم دو باسان، الباسان هذاك يجمع يجمع الماء، سي ريكوبيراتور دو بلوي، باش يجمع الماء هكذا باش كيلقاو واش يشربوا الماء في العصور القديمه. هذه ما نقدروش نشوفوهم يعني. ما نشوفوهمش باسكو طبيعه النزله هي ان عندها دي رولياف هكذا ان بو ديفيسيل اناكسيسيبل، ماشي مسطحه كيما جينا لازم تطلع الجبال وتهبط باش تلحق الحاجه اللي راك حبيتها. معليش يعطيك الصحه كريم، كي حكيت لنا على التاريخ وجمال ورونق اللي خلاته هذه الجزيره، وخليت المشاهد يعني يتشوق باش يجي لهذه الجزيره.
ان شاء الله يجي البجايه يشوف المناظر الخلابه كل، ومن بعيد نعاودها من بعيد يعني تشوف هذه الجزيره الجميله اللي يعني لازم نحافظوا عليها كما قلتي، لازم نحافظوا عليها مليح مليح لانها كنز طبيعي وكنز تاريخي. مازال كاين القدام، مازال عندنا واحد المناظر نقدروا نشوفوهم، تقدر تحكي لنا شويه عليهم وتحكي لنا على بالنا باللي بجايه معمره بحكايات واساطير هذه من بكري بكري. وعندنا يعني هنا في منطقة القبائل عندنا أيضا كثير من الأماكن اللي يعني نعاود يعني الميساج ديالي أنا نحاول نهضر معك هكذا على السياحة، لكن نقول يعني الناس ولا يعني حبذا يكونوا شغوفين على طبيعة الجزائر الخلابة اللي يهبلوا عليها يعني بوكو دو توريست هكذا انترناسيونو. لحقنا إلى نهاية العدد تاع اليوم من برنامج شواطئ شمس من جزيرة نزلة السياحية. مازلنا هنا في ولاية بجاية ومازال راح تشوفوا معنا الساحل الغربي كامل، ورايحين نشوفوا واحد الأماكن بزاف شابين مثل الكاب كاربون، رأس الكربون والزيغوات. نضربوا لكم موعد غدا إن شاء الله في نفس التوقيت، استنونا.